عنوان الفكرة: أمواج الحب. أنا في حبك، أنا في حبك في أمواج بحر هادئة، فمن لا يعرف العوب فلا يغرق، فمن لا يعرف العوب فلا يغرق، ومن يجيد السباحة في جمال بحرك يتعمق، فيغوص في بحر معانيك ودقة ألفاظك وحسن عباراتك وجمال كتاباتك، فيرى النور في الأعماق، فيرى النور في الأعماق، فيستطيع بتفكيره أن يفرق